السلام عليكم، معنا نواف ولولو. لولو هجت بالبرميل. حلو، مشينا. اليوم راح نسوي مرة شيء غريب، تدرون وشو؟ يلا مشينا، نبي ندخل، شوفوا راح نجيب الدب، ندخل الدب نحطه بوسط البرميل. يلا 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 let's go. يلا لولو لولو نواف دخلوه داخل، يلا دخلوه داخل، ساعدوني، دخلوه داخل، يلا ساحبين علي. نواف ساعدني، هوبا ساعد، والله العظيم يعندون. يلا ساعدني، كفو نواف، والله كفو نواف. لولو سحبت علي، لولو دخلي معنا، سحب، والله هذا مرة ثقيل الدب. ايوه دخلنا دخلنا، خلاص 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 خلاص، حلو، بس بس بس. والله يا توتو فاتك، قبل شوي رحنا انا ولولو دخلنا نواف وسط البرميل. ماما ماما وديتني خواني لو دخلت معي. اها عشان ما خلتك تروحي معي ماما. لا انت كنتي نايمة، حطيتها على ماما عشان كذا نامت. يلا يلا لولو خلينا نظبط هذه. يلا يويو يويو لازم نساعدها يويو. خربنا. لا ما يخرب، يعني نعطيها الحين اللعبة. نعطيه بطاطس صح توتو؟ لا نعطيه. ايش نعطيه؟ نعطيه خيار. ها شوف بياكلها يويو. لا يخليه ولد. يلا نفتح اللعبة ونظبطها. شوفي لولو هذه الأشياء، هذه لازم، هذا آخر شيء نركبها. اصبر اصبر، انوس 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 بياخذ الألعاب. لا لا اصبر شوي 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 شوي، لازم اركبها. شوف الشكل كيف. مين يويو؟ هذا الفرن. هذه لعبتي، أنا قلت لك. اي هذه لعبة لولو وتوتو، كلكم ثنتين تلعبون الجميع. لا مو تصيرين عاد بخيلة يا لولو. يا سلام، امسك هذا، هذا لازم نظبطها. والله يويو ماسكته ماما. يلا موز، نعطي يويو موز، المفروض نعطيه موز. لا لا خلاص خلاص، طيب كل شيء خلاص. هذه لازم نفكها زي كذا، خلينا نشوف. هوبا ايوه حلو، شوفوا كيف. لا لا تهاوشوا تهاوشوا. وهذا حق المغسلة صح؟ اتوقع اي هذا حق المغسلة هنا. وهذا والله عصب علينا بكره ياخذ هذا. لا تفتحه، لازم نفتحه له شوي. يلا يضيعه، ما راح يضيع، تبغى يضيعه. لا ما راح يضيع، انت معصبة كذا ليش؟ لا يا حبيبتي ما راح يضيع. يلا لازم نركب، يلا خلينا نركب. شكلها ناقصه، كيف نركب؟ طيب اصبري، تعالي توتو توتو تعالي جنبي. لازم نركب هذه، نحط هذه هنا اتوقع. لا هذا تفكين، انت تفكين هذه الاشياء. لا وين هي؟ هذا هو هي صغيرة، انا على بالي انها كبيرة. شوف الصورة. لا هذه سبورة، والله جد وش دخلها؟ صح؟ دقيقة، هذا لازم يكون كذا. لا هذه حقت السبورة. لا هذه حقت سبورة، شوفوا سبورة ومساحة وغراء. هذه قاعدة تغني. لا يا توتو مو كذا، الباب كذا. تعالوا لو ركبت بديت اركب امسكي. كثير هذه سبورة اقول. شوفوا يا جماعة هذه الصورة سويناها هنا، شايفين؟ طلع المطبخ صغير. لا وش توتو اصبري. سبورة شوفين وين مكانها؟ سبورة في المطبخ، أول مرة أشوف سبورة في المطبخ. يلا لازم تركبين الأزقات يا لولو، عاد أنت مهمتك التلزيق، توتو التصفيف، والنوسي هجب الفواكه. وشو توتو؟ هذا وشو؟ هذا بالخصمة. اها هذا كاتشب صح؟ هذا كذا لازم احطها. اها يلا يلا زبطي. احطها هنا. وشو؟ لا نفسه، نفس الصورة، شوفي الصورة. اي والله صح صادقة، حطيتها smart هنا الثلاجة. تشوفون نفسها. هذه وشو احطها هنا. حطها هنا. طيب الملاعق علقيها يا توتو. علقي ملاعق. لا هنا ملاعق. وين ملاعق؟ هذا ما ادري، هذا شوفي هنا، يعني احطها هنا. تشوفين؟ لزقة. اي لزقة، لازم شيء لزقة. تعال النوسي، شوفوا زعلان يا جماعة، ما ادري من مزعله. أتي مين مزعله؟ انا فك الفواكه الثانية، تشوفون؟ عادي انا فكيتها مو انس. تعال انس حبيبي، تعال ركب، تعال بسرعة. والله ما يركب. الا يركب انس، تعال حبيبي، تعال يلا. والله يا زعولة يا ولد. يلا. شوف شعر توتو، شوفه مستانسه ما شاء الله عليه. السلام عليك يا توتو، شعرك ما شاء الله حلو يا توتو. لا تعطيني لا تعطيني، خلاص امسح. يلا يلا ركبي ركبي الملاعق توتو، نبي نركب الملاعق انا وياك. يلا امسكي، يلا زبطي زبطي. لازم نظبط الملاعق، امسكي يلا بسرعة بسرعة امسكي. يلا امسكي توتو، توتو امسكي معي، يلا امسكيها. يا سلام، اي بيض وناس وحركات. حلو، نحطها هنا. شايفين كيف؟ هنا جوي. ايوه توتو بدأت تعرف ما شاء الله. نحط هنا بعد. شوفوا نحط هنا. اها يا غشاش. ليش يا غشاش؟ اصبر خليني احط الاغراض هنا. شوفي شكل المطبخ برا طلع شكلها غريب وحلو. خل انا مو توتو اللي سويت. ها اوه صحون حطيهن وزعيهن يا توتو. حق بابا. ايه يا سلام عليك يا توتو. يلا وزعيهن. خذ. وشو خذ؟ هذا وخر. ها لا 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 تقولي وخر، خلي هذا يلعب معنا. لا يا خليه يلعب معنا. شوفوا جاب الننة معه. يخرب. يلا يلا راح اربع. لا الننات ممنوع. هذه معصبة اليوم، ما ادري ايش فيها اليوم معصبة. يا حبيبي انا معصبة من سوسي انه فك الفواكه. انا اكل. انا فكيتها مو سوسي. والله انت. والله رتبنا مطبخ مرة حلو. وشو؟ وش دخله؟ هذا في قدر صغير. هذا هو القدر حقه. هذا ربيان حلو. اتوقع هذا هو. بس ليش لونه احمر وهذا لا؟ هذا وشو؟ هذا القدر عشان تحطين عليه الرز مضغوط وحركات، صح؟ يلا يلا. هذا حق العصير. هذه ما ندري وين نركبها، هذه ما ندري بصراحة. هذا شو؟ فلفل. فلفل. هذا قانق. هذا على المطاعم. قولي نقانق. توبة. قانق. صح. وانت ايش فيك انت معصبة على توتو بعد؟ شوفوا هذا يا جماعة دخل علينا بالغلط. واخر ما راح اعطيك. ها تبغى تبي تضيع اغراضي ولا ما؟ والله ما ادري وش مشكلتها هذه البنت. لا. يقول اعطيني. لا. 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 البيبي عصب. البيبي عصب. جيبها جيبها جيبها. هاتها هاتها هاتها. اوه طلع بيبي، طلع كلام بابا. اخيرا يا بيبي. اوه هذه الاغراض ما ركبناها. شوفوا هذا البزبوز والحركات ركبيها. حتى انت تركب هذا وشو؟ هذا الكوب عادي تحطينه، تشوفينه بالصورة تعرفين وين تحطينه. عرفتي؟ يلا. ناس نحطها بس كذا يعني عسل. ايوه صح عليك يا توتو. يلا ايوه ركبيه زبطيه. حلو يا سلام عليك. ايوه يا سلام عليك يا لولو. لا يا توتو، توتو لا تلمسينا. خلي لولو ترتب، لولو تعرف ترتب يا حبيبتي. شوفي توتو الصورة، توتو تعلمي، شوفي الصورة، شوفي شو تسوينها، يلا شوفي الصورة زيني مثلها. يلا شوفي، شوفي وين تحطين توتو، تشوفين هذا لازم وينه؟ لولو هاتي، تشوفين وين نحطه هذا توتو؟ نحطه هنا. بابا صح عليك يا توتو، صح عليها والله، والله جابته صح. اصبروا هذا لازم ندخله بقوة شوي، امسكي امسكي المطبخ. امسكي المطبخ شيء لا يطيح. شوفوا. بابا اصبري انت، اصبري خلينا نركب هذا. امسكي الكاميرا شوي. اخيرا ركبنا بزبوط. ما شاء الله على توتو، والله تعرف توتو. طيب توتو وين؟ خلاص ركبناها كلها يا توتو.